الطيبين الطاهرين واللعن الدائم على أعداء أهل البيت أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. مساكم الله بالخير جميعا، اعذرونا على التأخير. هذا على قولتهم محل ما غوى إبليس ولده. لا زحمة بعد شوي إيه. حياكم الله والله يحفظكم ويرعاكم، ومتباركين هذه الأيام المباركة ونحن نستقبل شهر الله، شهر الإنابة، شهر التوبة. والله يبلغنا وإياكم إن شاء الله بصحة وعافية وفرج. يبدو نخلي الجلسة مفتوحة، يعني دردشة دواء براحتكم، يعني ما تحبون شيء؟ شوفوا شيخنا تحبون كلمة تعفونها بأسئلة؟ الله يحفظكم. على كل، نبدأ بالرواية التي متداولة في هذا اليوم، وهو آخر يوم من أو آخر جمعة من شعبان، والوصية التي أوصى بها مولانا الرضا سلام الله عليه لأبي الصلت وللمؤمنين عامة، إياك أعني. فيقول مولانا الرضا سلام الله عليه: يا أبا الصلت، مساكم الله بالخير، إن شعبان قد مضى أكثره، وهذا آخر جمعة فيه. واليوم الجمعة تماما ينطبق كما نحن فيه. فتدارك فيما بقي منه. الإمام يوصي أبا الصلت: تدارك ما بقي منه. كم يوم بقي؟ أسبوع تقريبا لو أقل. فتدارك فيما بقي منه تقصيرك فيما مضى منه. مقصر أنت قبل، بقت أيام معدودة، 5 أيام 6 أيام، فتداركها. تداركها في ماذا؟ الإمام يضع برنامج، إمام يضع برنامج للتدارك في الأيام القلائل من شعبان، ويقول: وعليك بالإقبال على ما يعنيك وترك ما لا يعنيك. الأمور التي تعنيك أقبل عليها، أشياء ما تعنيك لا تتدخل بها. أيضا وأكثر من الدعاء والاستغفار وتلاوة القرآن. ثم يقول: وتب إلى الله من ذنوبك ليقبل شهر الله. كأن ماذا؟ استعداد وتهيئة ليقبل شهر الله إليك وأنت مخلص لله عز وجل. ونحن نعيش نداءات التوبة. ولا تدعن أمانة في عنقك إلا أديتها. وهذا شيء مهم، ما يتعلق بالناس أيها الأحبة لا يقبله الله إلا بماذا؟ إلا أن ترد للناس، سواء ظلامة، سواء كانت يا شيء يتعلق بالناس، غيبة غير ذلك. فرضاء الناس أولا والندم بعد ذلك الله سبحانه وتعالى يقبل. ولا تدعن أمانة في عنقك إلا أديتها ولا في قلبك حقدا، ولا في قلبك حقدا على مؤمن إلا نزعته. وهذا أمر مهم وضروري لقبول الأعمال. ولو ذرة، في بعض الروايات أيها الأحبة ذرة من حقد وضغينة في القلب تمنعك من خير كثير. لا تقبل الأعمال وترد الأعمال وتعلق الأعمال بسبب ماذا؟ غل، حقد، عداوة بينك وبين أخيك، صاحبك، جارك، حتى زوجتك.
ولا ذنبا أنت ترتكبه إلا أقلعت عنه، واتق الله وتوكل عليه في سرائرك وعلانيتك، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، إن الله بالغ أمره، قد جعل الله لكل شيء قدرا. وأخيرا يقول: وأكثر من أن تقول فيما بقي من هذا الشهر: اللهم إن لم تكن غفرت لنا فيما مضى منه من شعبان فاغفر لنا فيما بقي من. نسأل الله أن يغفر لنا وأن نوفق للتوبة النصوح وللإنابة. وما أن يأتي شهر التوبة والإنابة إلا وقد غفر لنا إن شاء الله. أمر التوبة أيها الأحبة ضروري. النبي يقول صلى الله عليه وآله: أنا أتوب في اليوم 1000 مرة. مو لأنه يذنب، بس لأن الله يحب من عبده ماذا؟ أن يتقرب إليه، أن يناجيه، يلوذ إليه. لا ألوذ، يلجأ إليه. فالنبي صلى الله عليه وآله يقول هذا الكلام لأنه ماذا؟ يحب أن يناجي الله يتقرب إليه، فماذا؟ يعتبره توبة، وإلا هو الخطأ مو موجود في سجل النبي، ولكن الله سبحانه وتعالى ماذا؟ يقبل أو يريد من عبده سواء كان نبي أو غير نبي أن يتقرب إليه ويناجيه. الكلام أيها الأحبة ما نريد نفصل في فضل التوبة، وإحنا نعرفها التوبة ماذا؟ مطلوبة وفضلها كبير وعظيم. أثير إثارة ثم ننتقل إلى ماذا؟ إلى بركات التوبة. بركات التوبة يعني بعد التوبة ماذا يحظى الإنسان؟ ماذا يحصل الإنسان؟ نعم، بعد هذه الإثارة أيها الأحبة نؤمن أيها الأخوة ما في أخوات لا متعودين الأخوة والأخوات. نؤمن إن كل ابن آدم ماذا؟ خطأ، مو معصومين احنا، صح لو لا؟ نخطأ، نرتكب الزلة، نخطأ والمعصية، ولكن النبي يقول: خير الخطائين تواب. مو عيب انه يخطأ الانسان، العيب يبقى على ذنبه ومعصيته. ليش؟ لأن أنا معصوم أرتكب الخطأ. العيب أن أبقى وأصر. خير الخطائين التوابين، خير الخطائين التوابين. الله سبحانه وتعالى وصف التوابين، وصف هؤلاء التوابين وجعل لهم سمة خاصة ومقام خاص. شنو هذا؟ من يقول؟ إن الله يحب محبة خاصة من الله إلى من؟ للتوابين. والتواب هو معناته ماذا؟ يعني كثير الخطأ كثير التوبة، مو تائب، تواب. يعني شقد يذنب ويعصي ثم ماذا؟ ثم يرجع، مو لتهاون، وإنما ماذا؟ لطبيعة الإنسان هكذا، يخطأ، يزل، ثم ماذا؟ ثم يندم، يستغفر، ثم يتوب. تواب يعني ماذا؟ كثير الخطأ
كثير التوبة، كثير الرجوع إلى الله سبحانه وتعالى. والتوبة هنا النصوحة طبعا، زين، النصوحة يعني ماذا؟ يعني التي معها ندم وألم بالداخل، يعني في داخله إن أنا ما برجع خلاص، لكن سبحان الله يكون يخطأ مرة ثانية، يذنب مرة ثانية، ثم ماذا؟ ثم يتوب. هؤلاء الله سبحانه وتعالى ماذا؟ جعل لهم سمة خاصة ومقام خاص يحبهم. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. بنقول رواية وبعدين بنثير تساؤل. يقول الإمام الرضا أو الصادق عليه السلام: إذا تاب العبد المؤمن، إذا تاب العبد المؤمن أحبه الله وستر عليه. شوف، محبة وستر. أحبه الله فستر عليه. فقلت: وكيف يستر عليه؟ شوف، هاي نتيجة ماذا؟ نتيجة التوبة وثمرة التوبة، محبة وستر. قال: ينسي ملكيه ما كان يكتبان عليه. وملائكة تكتب عليك مولانا كل صغيرة وكل كبيرة. بلي أيضا ويوحي إلى جوارحه. شنو جوارح مولانا؟ ايدك، يدك، بصرك، سمعك. ويوحي إلى جوارحه. ومعاصي الناس من شنو مولانا؟ جوارح. وأكثر ما يعصي الإنسان بشنو؟ ايه، هذا اللسان، هذه الجارحة الصغيرة بلاوي. أكثر ما يدخل الناس ويكب الناس على مناخرهم يوم القيامة في جهنم هو ماذا؟ بسبب ألسنتهم. ويوحي إلى جوارحه وإلى بقاع الأرض. مو بس الجوارح، الأرض التي عصيت فيها الله سبحانه وتعالى يوحي إليها أن اكتمي عليه ذنوبه. اكتمي عليه ذنوبه، الذنوب اللي ارتكبها على هذه البقعة وتلك البقعة. أيضا الجوارح، اليد التي بطشت بها، أديت بها الناس، رجلي سعيت بها إلى مكان لا يناسب، سمعي سمعت شيء مو زين. الله سبحانه وتعالى يوحي: اكتمي عليه ذنوبه. فيلقى الله عز وجل حين يلقاه وليس شيء يشهد عليه بشيء من الذنوب. صفحة بيضاء. ويوم القيامة حتى جوارحك تشهد عليك. لما شهدتم علينا؟ قال: أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء. زين، بعد هذه المقدمة أحبتي، ومعرفة أن الله يحب التائب. التائب أيها الأحبة النظرة الإلهية إليه أنه يحبه. لكن السؤال: ما هي النظرة الاجتماعية إليه؟ نظرتنا احنا كمؤمنين إلى هذا الخاطئ، إلى هذا المذنب. كان عاصي، كان ارتكب ما ارتكب، أخطأ، أذى يمكن الناس، ثم رجع إلى رشده،
ثم تاب، ومن تاب تاب الله عليه ويحظى على ماذا؟ على محبة الله وعلى ستره، أليس كذلك؟ إذن ما هو دور المجتمع احنا كمؤمنين اتجاه هذا التائب؟ مشكلة نظرة المجتمع طبعا نظرة سلبية. ايه إنسان تائب استعجلت في الإجابة يعني، ما عليه، قول تفضلوا. ايه نظرة سلبية. إيه تعرفه أنت إنسان صحيح. بس شوف إنسان من حرف، بس هو مثل ما ذكرت دخل في التوبة يعني. ايه بعد توبته هل ينظر الناس إليه هاي مشكلتنا. نظرة طبيعية أو غير طبيعية؟ ها؟ غير طبيعية. لا ينظرون الى شو اسمه، يقول عليه هاي صار قوم ينظر شنو، ايه بعدين عقب فتره اذا صار مشى سيده حتى يتأكدون يعني. زين تمام. زين بعد شنو رأيكم؟ الله يخلف حب البشر بعد قلوبهم إيه بعد داود اتجاه صحيح اتجاه الله سبحانه عز وجل. جيد. نعم في بعض مجتمعاتنا ما نقول الكل ينظرون إلى هذا التائب نظرة دونية احتمال. تاريخ يقول يعني ها؟ يظل تاريخها كذي يعني ربما بعض المجتمعات ينظر إلى هذا الخاطئ أن الذنب الذي ارتكبه والمعصية اللي ارتكبها والخطأ الفلاني في اليوم الفلاني يبقى معلق عليه وفي عنقه يعتمد بقى على الخطأ شيخ، على الذنب مهما كان الخطأ، مهما كان. هو الآن تاب والمجتمع يعرف أنه صار من صفوف المؤمنين، صح لو لا؟ صار من صفوف المؤمنين ويمكن يعمل في خدمة الخدمة الحسينية، ويمكن في الموكب، يمكن في التعليم، لأن المؤمن وين يروح يعني؟ بعد ما يتوب وين يروح؟ مسجد، ماتم، موكب، حتى ماذا؟ حتى يظهر صلاحه، أليس كذلك؟ والتاريخ يحدثنا يعني إلا تابوا زمن النبي وزمن الأئمة صاروا من أصحابهم، من أصحاب النبي، من أصحاب الأئمة، وانخرطوا في المجتمع كمصلحين، كمغيرين، كمبلغين، كعلماء أيضا، صحيح لو لا؟ هذا الشاب رجع إلى رشده، تاب وانخرط في المجتمع. تبقى نظرتي أنا السيئة والسلبية القديمة إليه. بعض المجتمعات للأسف هكذا، ويمكن لو أختلف وياه لأمر بسيط وتافه أذكره بأيامه السوداء، صح لو لا؟ موجود هذا. ويمكن لأمر ما يسوى، أنت اليوم الفلاني فعلت كذا وسويت كذا وسويت كذا، وش سويت في هالمؤمن أنا؟ هتكت ستره. يمكن أقرانه يوم زين أو غيره ما يدري عنه، أنت اللي تدري وفلان اللي يدري وفلان يدري، هالمؤمن ما يدري. فلان سوى كذي يعني، هذا اللي في الصف الأول، أو هذا اللي يعلم الناس الحين، أو هذا اللي في الخدمة الحسينية سوى كذي، ماذا فعلت به؟ ويمكن تصيد ردة فعل، صح لو لا؟ ردة فعل سيئة وقاسية، ردة فعل قاسية تصيده. ليش؟ لأنك هتكت ستره ولا ما يدري درى، إلا ما يدري درى. وفي الواقع احنا ماذا؟ في الواقع إن احنا نتعامل وياه كما يتعامل معه الله، الله يحبه، وانت في الواقع ماذا؟ كلامك وموقفك ما ينم عن محبة، صح لو لا؟ ما ينم عن محبة. تحبه ماذا؟ تظهر حبك إليه وتقدره وتجعل له شأن كما جعله الله له شأن. هذا الموقف الصحيح، صحيح لو لا؟
لأنه صار من صفوف المؤمنين، فلا بد أن نقدره ونرفع شأنه. هذا الموقف هذه النظرة يبينها النبي صلى الله عليه وآله. خلنا نقرأ ما هو دور المجتمع كمؤمن كمسلم اتجاه التائب. ماذا يقول النبي؟ يقول صلى الله عليه وآله وهذا تكليف اجتماعي، تكليف اجتماعي من من؟ من رسول الله اتجاه اخوتنا وشبابنا وجيراننا واحبتنا، نعايشهم احنا يوميا، صح ولا لا؟ شنو دورنا احنا كمجتمع اتجاه هؤلاء؟ يقول صلى الله عليه واله: يلزم لامتي، يلزم يعني وش يلزم؟ الزام، صح ولا لا؟ واجب يعني. يلزم لامتي في 4، ركزوا وياي. شنو هذا الإلزام؟ يحبون التائب، يحبون التائب، مو أشمئز منه لأنه فعل خطأ يوم من الأيام، خاصة إذا كان الأمر يتعلق بك أنت وقريب إلك. عندك براد مثلا جوز وسرق من عندك، هاي تنساها أنت؟ فلان ولد فلان باقني، هذا لولا يمكن تفضحه، بعد تفضحه. الرجال تاب، الرجال تاب، والله يطالبك ماذا؟ أن تحبه. النبي قال لك شنو تحبه؟ أي يحبه؟ خسرني كذا غيره، حتى لو رجع الحق، يمكن حتى لو رجع الحق، بس ما أنسى أنا، طبعا مو انتم، بعض الناس يعني. يحبون التائب، هذا الأمر الأول. ويرحمون الضعيف، ويعينون المحسن، ويستغفرون للمذنب. ما تاب، هني بعد شغلة ثانية، ما تاب، لكن أنا دوري كمؤمن كمتبع لرسول الله، شنو دوري اتجاه هذا المذنب إلا ما زال على وش؟ على معاصيه، على انحرافه. أنا شنو دوري؟ أستغفر له، أدعو له بالهداية، أدعو له بالهداية. زين، وكل بعض له أدانا، ويمكن أدعي عليه، مو أدعو عليه، أدعي عليه، أفضحه، أفضحه، ولا ما يدري يدري. وفي المقابل أنا مطالب مني شنو؟ الستر، ثم ماذا؟ ثم الدعاء، أدعو له بالهداية، أدعو له بالهداية، أستغفر له، أدعو له بحسن الخاتمة. يمكن هذه الدعوة ماذا؟ تقبل وتستجاب ببركة دعائك، الله يهديه، خاصة هالأيام شهر التوبة وأيام ماذا؟ نداءة التوبة. هذا تكليف اجتماعي من رسول الله. لكن لو كان ماذا؟ تعاملنا وموقفنا يختلف تماما، وتعاملنا مع هذا وذاك بماذا؟ بنظرة غير طبيعية واشمئزاز. هذه ردات الفعل أيها الأحبة تكون عند كثير من شبابنا، وبالتالي ينفر من مأتم، وينفر من المسجد، وينفر من المؤمنين، ويمكن يخرج من الدين بسبب وش؟ بسبب ردة فعله وموقفك أنت السيء. مو كثير من شبابنا كذي، ما تجي المسجد مولانا فلان وفلتان وكذا، ويطالعوني نظرة وطلعة وكلمات جارحة وغير ذلك. ردة الفعل ما تخليه يجي لا الموكب، لا الماتم، لا المسجد. عليكم السلام ورحمة الله. وقتنا مولانا، قول يعني إذا اسمه.
أنقل لكم هالحادثة وقعت في إحدى قرانا وأختم. ردة فعل شاب من الشباب بسبب ماذا؟ تعامل المجتمع معه تعامل سيء وموقف سلبي. قلنا التائب أو اللي يرجع إلى رشده شوية وين يروح؟ أماكن الصلاح، مسجد، ماتم، هالمجالس هذه العامرة. راح المسجد، شاب من الشباب معروف في قريته ومنطقته أنه غير صالح، غير صالح. يوم من الأيام التفت إلى رشده، إلى نفسه شوي، وراح المسجد. راح المسجد، ما إن دخل المسجد أيها الأحبة وإذا بالنظرات تتوجه إليه، النظرات تتوجه إليه، والكلمات التي هي واقعا كالسهام في قلبه. مو اكتفوا بنظرات بس، بكلمات. فلان متغوي، هالكلمة هذه سوت بيه. وفي الواقع أنا ماذا؟ بدل أن أحتضنه أخليه في صفوفي. طالع الشمس من وين اليوم؟ مو متعودين عليه صحيح أنه يجي المسجد، لكن هالكلمة هذه طلعت من لساني وسوت بيه. وسوى هذا الشاب بعد ما دخل المسجد، ما كمل، رجع. وين راح؟ راح إحدى سواحل القرى وسكب على نفسه البنزين الغاز وأشعل بنفسه النار، ودخل داخل القرية وهو ماذا؟ يشتعل بالنار، والناس والأطفال تلاحقه، إلى أن ماذا؟ إلى أن فارق الحياة على هذه الحالة بسبب ماذا؟ سبب النظرة السيئة والكلمات الجارحة التي توجهت إليه. شاء الله أن يفارق الحياة، معذور ومعذور بينه وبين الله، لكن من السبب الذي جعله أن ماذا؟ أن يرتكب هذا الأمر؟ النظرة السيئة للمجتمع. بدل أن يحتضنه ويقول له الكلمات الطيبة التي ماذا؟ ربما تنوره أكثر وتخليه في صفوف المؤمنين، ردة الفعل القاسية التي ماذا؟ أودت به وبحياته، حرق نفسه. سبب منه؟ سببي أنا، كلمتي القاسية عليه، صح ولا لا؟ وبالتالي أيها الأحبة، نظرتنا إلى التائبين لابد أن تكون نظرة رحيمة، نظرة عاطفة، نظرة محبة. الله سبحانه وتعالى يحب التوابين. أنت مولانا تنظر إليه نظرة أنه ماذا؟ أنت مخطئ، أنت مذنب، أنت كذا، لا. وبالتالي ماذا؟ نستطيع أن نكسب كثير من شبابنا وكثير من الناس اللي ماذا؟ الخطائين، إلا طبيعتهم يخطئون، وخير الخطائين ماذا؟ توابين. نختم في حكي واجد ترى. الله يحفظ. زين، خاف أطول أنا. بيريح شيخ. بيريح على ساعات. زين.
ما دام الأمر أيها الأحبة يتعلق بالتوبة، المؤمن من خيرات كثيرة. أذكر إليكم ماذا؟ بعض الآثار لهذه الذنوب، ويمكن احنا ما نلتفت إليها. زين. وبما أن هذه الأيام أيام ماذا؟ إنابة وتوبة، وحتى يقبل علينا الشهر الكريم، وإحنا ماذا؟ وإحنا عندنا الاستعداد والتهيؤ. جيد. من هذه الآثار أيها الأحبة أن بعض الذنوب تحرمك من ماذا؟ تحرمك من مناجاة الليل وقيام الليل. يجي رجل إلى أمير المؤمنين سلام الله عليه يقول: أريد أن أقوم الليل فلا أقوى، ما أستطيع، ما أقدر، ما أوفق. وش قال له الأمير سلام الله عليه؟ قال: أنت رجل قد قيدتك ذنوبك، قيدتك ذنوبك. فإذا الذنب تقيد، ما تجعل الإنسان يوفق ويحرم من صلاة الليل، من المناجاة، من ماذا؟ من حتى التباكي، حتى التباكي في الدعاء، في المناجاة. زين. ويمكن أحيانا المؤمن يلتفت إلى نفسه، يلتفت إلى نفسه في حين الدعاء والمناجاة، تشوف هالمؤمن هذا يبكي، يتفاعل، بس أنا أبدا ما في حركة، ما في دمعة، ما في خضوع ولا خشوع. بسبب وإيش؟ ذنب. ما جفت الدموع إلا لقسوة القلوب، وما قست القلوب إلا كثرة الذنوب. فإذا الذنب وشو؟ يجعل القلب قاسي. فإذا قسى القلب أترقب بعد دمعة؟ بعد لا دمعة، لا شفقة، لا رحمة، القلب أسود له. فإذا أنا حين الدعاء أو حتى المصيبة يمكن تمر علي بعض المواقف صعبة تبكي حتى الحجر، لكن أنا ما أهتز. ليش؟ القلب بل ران على قلوبهم ما كانوا يعملون. القلب صار أسود. فإذا اسود القلب ماذا؟ يصير قاسي، ما أتأثر. إذن الذنب يحرمني من ماذا؟ من خير كثير. ويقول مولانا الأمير سلام الله عليه أو عن الصادق: إن الرجل لا يكذب الكذبة. نعم، التفت لها الرواية. إن الرجل لا يكذب الكذبة، كذبة كذبة، يمكن أنت في تصورك صغيرة، ويمكن تقول بيضة بعد. في كذبة بيضة؟ إيه. إن الرجل لا يكذب الكذبة. وش تسوي هالكذبة هذه؟ فيحرم بها صلاة الليل. يحرم بها صلاة الليل، ما يقوم، متهيئ ومخلي الجرس ما يسوي المنبه وغير ذلك، لا، مسمر، ما في. لو تفتش بسبب ايش؟ بسبب هالكذبة هذه خلته ماذا؟ مسمر. يحرم. تكملة الرواية أو رواية أخرى: فإذا حرم الليل حرم الرزق. مو بس تحرم صلاة الليل، حتى الرزق اللي ينتظرك وتنتظره في اليوم الثاني تحرم منه، تحرم منه. واحنا بعد قاصرين مولانا، واحنا مطحونين، وبعد ما في رزق نحصله بسبب سبب كذبة، وسبب ذنب، وسبب معصية، وسبب خطأ، ما أوفق. مو تشوفون بعض الشباب مولانا كل ما أطقها شنو؟ لا شغل، لا مني ومني أروح، مني أروح، ما توفق.
قول له يا حبيبي التفت لروحك، يمكن مني ومناك اشلخ واجد عندك. ايه تيت على روحك شوي. عدل ولا؟ تمام. احذروا الذنوب فإن العبد ليذنب فيحبس عنه الرزق. يحبس عنه الرزق. ايه. وأختم أيها الأحبة، ها؟ دعاكم وين كل شيء فيه ما شاء الله. الإمام علي أمير البلاغة يعني. ايه. البارحة قارينا ما شاء الله على الشيء. يعني نكتفي به وخلاص ونتوب. انزين، بقول لكم رواية تبشركم إليكم خاصة، يعني مو إليكم أهل السماهيج وأهل الدير، لا، للمؤمنين. يقول مولانا الصادق في قوله فأولئك يبدل الله سيئاتهم، يقول هذه فيكم. الإمام يقول هذه فيكم، يعني للمحبين. نعم. إنه يؤتى، اسمع، إنه يؤتى بالمؤمن المذنب يوم القيامة حتى يوقف بين يدي الله عز وجل، فيكون هو الذي يلي حسابه. الله يحاسبه، هذا الذي يحبه الذي تاب، زين، هو الذي يلي حسابه، زين، حتى يوقفه على سيئاته كلها. وش سويت أنت في دار الدنيا؟ الله سبحانه وتعالى يريك سيئاتك، مو حتى يفضحك، لا، اسمع. كل ذلك يقول، هذا المؤمن المذنب يقول أعرف، يعني كلما عرض عليه الله سيئة من سيئاته المؤمن يقول أعرف، يتذكر وش سوى في اليوم الفلاني، اغتاب، سرق، كذا، أدى، يقول أعرف. فكلما عرض عليه الله ذنبا قال أعرف. زين، بعدين فيقول الله، فيقول سترتها عليك في الدنيا وأغفرها لك اليوم، أغفرها لك اليوم. ثم يوجه الله نداء إلى منه؟ إلى الملائكة، أبدلوها لعبدي حسنات، أبدلوها لعبدي حسنات. قال فترفع صحيفته، ترفع صحيفته للناس. الحساب هذا بينه وبين الله، الله ما يراوي هناك الناس شنو ذنوبه وغيره، لا، بينه وبين، هو الذي يلي حسابه. ثم إذا ماذا؟ ثم إذا بدلت السيئات حسنات، هني بعد الله سبحانه وتعالى يرفعها. فترفع صحيفته للناس فيقولون الناس في المحشر سبحان الله، أما كانت لهذا العبد سيئة واحدة؟ ما كانت سيئة واحدة إليه، كلها ماذا؟ كلها حسنات. لطف الله، رحمة الله، حب، رحمة، مغفرة، جنة. أعرف كان ارتكبت في الدنيا انتهى الذنب، يوم القيامة صحيفتك شنو؟ الله أكبر. هاي نتيجة ماذا؟ التوبة النصوحة. كلام وياكم أحلايو، زين. خلنا نعتبر قصة قصيرة ونختم. يقولون
أن هناك شابا عبد الله 20 سنة. 20 سنة. كم عمرك مولانا أنت؟ بس وأنت إيه. إن شاء الله كلها حسنات. ثم عصاه 20 سنة. 20 و20 ثم نظر بعد 40. من عمره 40 إيه. ثم نظر في المرآة. المرآة الجامع يعني مخدة. بعد 40 ثم نظر في المرآة فرأى الشيب في لحيته. ما فيك شيب لا؟ فيك. تغيرت شوي الملامح حتى لو ما فينا. زين الكبر شوية يغير ملامح الوجه لو لا. فرأى الشيب في لحيته فساءه ذلك. استاء. وهذه نقطة مهمة. الندم والألم الداخلي اللي يحس به المؤمن هو طريق إلى التوبة وطريق إلى ماذا؟ الاستغفار والإنابة. بعض الناس لو يوميا يرتكب عشرات الذنوب ما يتأثر، ما يتألم من داخله. لكن المؤمن ماذا؟ ما أن يرتكب له شيء بسيط يتخربط ذاك اليوم. صح لو لا؟ يتخربط مو على طبعه. فساءه ذلك فقال إلهي، خاطب الله، إلهي أطعتك 20 سنة ثم عصيتك 20 سنة فإن رجعت إليك أتقبلني؟ تقبلني يا الله بعد هي الذنوب والمعاصي 20 سنة اللي ارتكبت فيها؟ فسمع قائلا يقول، جاء صوت من أين؟ الله العالم. فسمع قائلا يقول أجبتنا فأجبناك فتركتنا فتركناك وعصيتنا فأمهلناك. الله يمهل. فإن رجعت إلينا قبلناك. رحمة الله. فإن رجعت إلينا قبلناك. بماذا؟ بندمك، بألمك. الله سبحانه وتعالى يقبل التوبة، وباب التوبة ماذا؟ مفتوح. باب التوبة مفتوح، شرط أن تكون ماذا؟ توبة نصوحا. والحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل